صباح الفل والياسمين. وقفة في واحد الذكرى من ديال المواسم. راه غنزومي شوية باش يبان لكم علاش كنهضر. سيدي، هذا الولي الصالح او الضريح ديال الولي الصالح سيدي محمد السباعي. كتسمع السباعي كنتفكروا ولاد بن السبع، طبيعة الحال كنتفكروا سبعة رجال، ولكن هذا موضوع آخر. قربوا شوية. donc الا كيبان لكم هذا المدخل ديال حيت هو فيه روضة او ديال الناس كيدفنوا فيها، وبطبيعة الحال فيه مسجد. راه السمعة كتبان هنايا على اليمين، وفيه.